السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وصحتكم تكون مليحة وتكونوا في احسن الاحوال وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. جيت اليوم وجبت لكم هذه الجولة اللي كان فيها طلب كبير بالبزاف، وتولي ديري لنا على les ponchos تاع المشتى، على les ponchos تاع الحال بارد. جبت لكم حاجة la qualité شابه و les modèles ما شاء الله، ما عندي ما نقول لكم، كاين بزاف les modèles. والحاجة تاني اللي جبتها لكم اسدال الطبقات اللي كنتو قلتوا لي عليه بالبزاف، وبلا ما ننسوا les ponchos لصحابات الجلباب. وهنا تشوفوا ورانا البلاصة، راكم تشوفوا رانا في بولفار ماسكارا مدينة جديدة، ها لهيها في le coin وين وريت لكم كاين تما ال magasin تاع تيمو، وحدها ولا فندق ومطعم غوفي، وراها هذيك l'auto تاع la police. هيا لهنايا، هيا لا طريق الطرام، عندكم l'arrêt تاع الطرام تحت و l'arrêt تاع الطرام فوق دار الحياة. هيا لوين رانا رايحين، نديتكم ال magasin تاع Foulard Mondial غني عن التعريف، اللي كنت كل خطره ندير لكم عليه جولة. ما شاء الله راه جايب لكم واحد التشكيلة نتاع les ponchos تاع المشتى، حاجة de luxe، حاجة شابه تلقوها حصريا غير عنده في الحانوت. بلا ما تنسوا كي تروحوا عنده المحل تقولوا له باللي جيتوا من عند قناة بنت الباهيه، يتهلا فيكم. و déjà كانوا اخوات في القناة كانوا راحوا عنده المحل وشراو عليه، شراو عليه ودار لهم prix شباب بالبزاف. هنا كما راكم تشوفوا هاد les ponchos كاع اللي غادي تشوفوهم يديروا راه داير لهم بسومه 350. وهذا ال poncho هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا خاص بالصحابات الجلباب، كيما اللي لبسوا الجلباب يلبسوا هذا ال poncho هذا البيج اللي راكم تشوفوا فيه les couleurs هذا باش ما يغبنهمش في les manches تاع les manches نتاع الجلباب. bon هذاك الباج اللي شفتوه peau de chameau دار 150 mille تاع صحابات الجلباب. وبالنسبة les ponchos الاخرين كاع اللي غادي تشوفوهم كاع داروا 350 mille. المهم حبيباتي اللي اول مرة تشوف قناتي نقول لكم مرحبا بك حبيبتي، ما تنسيش ضغطي على زر الاشتراك، فعلي زر الجرس تيصلك اي جديد نحطه. نقول لكم مرحبا بك حبيبتي في عائلة بنت الباهيه، ومرحبا بكاع حبيباتي واخواتي اللي في القناة، ونشكركم بزاف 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 على دعمكم وعلى ال partage، ربي يحفظكم ان شاء الله. وبلا ما ننسوا بلي محل Foulard Mondial عنده خدمة التوصيل لجميع ولايات الوطن، اللي عجبتها حاجة ولا تلقوهم في صفحة تاع الفيسبوك تاعه وصفحه الانستغرام تاعه، ما عليكم غير تكوموندو عليهم وتجيكم السلعة حتى للدار. خليت لكم حساب الانستغرام نتاعي اللي راه يظهر في le coin بنت الباهيه حفوظ، اللي نشارك معاكم فيه des stories، des réels او des posts. وكملوا حبيباتي الفيديو للاخير، من فيديو ماش طويل بزاف. وكما شفتوا لقست لكم presque كاع les modèles تاع les ponchos اللي راه جايبهم، ومازال كاين les modèles واحد اخرين اللي كيما قال لك لضيق الوقت ما قديتش نلبسهم. وكملوا الفيديو الاخير غادي تشوفوا اسدال الطبقات الثاني اللي عاود جاب لكم منه، وراه جايب quantité كبيرة وب la qualité de luxe والكتان ما شاء الله qualité شابه. وراه جايب لكم كاع les couleurs راهم متوفرين اسدال الطبقتين. المهم حبيباتي تهلاو في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في جولات جديدة. وكما اسدال طبقات راه دايرة بسعر شباب بزاف، راه دايرة راه ب180 الف. المهم حباتي خليتكم على خير، نقول لكم تهلاو في رواحكم وربي يحفظنا ويحفظكم ان شاء الله، تلقوا الخير وسلام. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب، فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب، فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته.